يا سلام يا سلام على راحة. السلام عليكم. أنا الآن متواجد في مدينة الحاجب، وبالضبط في حديقة نموذجية ممتازة سميتها حديقة الدهيبة وعين الدهيبة، منتزه عين الدهيبة. الحقيقة هذا المنتزه هذا أو الحديقة مزيانة بزاف، ما كرهناش تكون في أي مدينة في المغرب. اي مدينة في المغرب تكون بحال هاد الحديقة هادي. شوفوا انها كبيرة كبيرة تاسعه واحد الطولة من هنا حتى الفوق ليها، ومتهلين فيها، يعني متهلين فيها بالنظافة، يعني السقا ديال الكازون تشوفها كلها مخضره، الكراسة هو اهم حاجة هي الماء. الماء هنا موجود في كل بلاصة، بما ان هذه عين، donc كاينه واحد العين تتهبط من الفوق، فهمتي، ودايرين هاد ال bassin هذا. دابا انا جيت في الصباح راه شوية خاوية، ولكن دابا نصورها لكم في الليل. donc في الليل تتكون عامرة، او في العشية بالضبط، في العشية تتكون عامرة زحمة، ما تلقاش بلاصتك هنا. راه الناس تشوفوا، الا تشوفوا الناس راه بداو يجيو يجلسوا، كاين اللي تيجي يفطر هنا. هذا واهم حاجة هنايا اللي دايرين هاد السلطات هنا في الحاجب، انهم مخليين الناس تجلس في الكازون، تفرش، تاكل، فهمتي، والنظافة موجودة في كل بلاصة. يعني خدامه اللي تيخدموا على هاد الحديقة بزاف، يعني الجامعة هنا الحاجب، يعني هاد الحديقة هادي مهلين فيها بجميع المسائل. يعني هانتوما تتشوفوا حتى الخدامة على طول الحديقة، كاين الخدام هنا اللي تيقاد الكازون، كاين اللي تيقاد الشجر، كاين اللي تيسقي الماء، السقا موجود، فهمتي. donc حديقة نموذجيه كنتمناها في اي مدينة، وخصوصا انهم مخلين الناس تجلس، يعني تتجلس وتتفرج، يعني pique-nique، تيجي واحد يدير un pique-nique هنايا، وخصوصا في هذا الصيف هذا والحرارة لا تطاق. وهنا مدينة الحاجب يعني ما كاينش فين الواحد يتبرد، واخا هي شوية مدينة باردة، ولكن في الصيف راه كلشي حار. donc هنايا جميع السكان المناطق المجاورة، مثلا مكناس، بوفكران، يعني هاد المناطق هادي كلها الناس تيجيو هنايا سميتو تيجيو يتنزهوا. هانتوما تشوفوا المساحة اللي واخدها هاد الحديقة هادي. كاين هنا منطقة ديال العاب الاطفال، انتم كي تتشوفوا كاين التهلو في هاد الحديقة بشكل فظيع، يعني كان جميع الناس، يعني كاين خدامه بزاف هنا اللي مقابلين هاد الحديقة. donc كاين هنايا منطقة ديال الالعاب الاطفال، هنا هادي في العشية تتكون عامرة، ويعني كبيرة كبيرة كبيرة، مساحة متسعه، مهلين فيها، دايرين هاد ال passage piéton هكا، gazon مقاد، و كما تتشوفوا يعني حديقة جميلة. وكاين هاد المنطقة هادي هنا من تتهبط العين، يعني هاد هنا شوية راه ما تيطلقوها شوية بشوية، donc هاد سميتو هاد المساحة هادي كلها تتهبط فيها العين، تيهبط الماء تماك، والناس تيجلسوا على جنبات هاد العين هادي. وباش نقول لكم انهم مهلين في هاد الحديقة، انتم السقا ديال الكازون على طول اليوم، يعني في الصباح تيسقيوه، واهم حاجة هي الماء. يعني كما تلاحظوا هنايا دايرين روبينيات الماء، هذه اهم حاجة هي اللي تتخلي الناس تجي لهنايا. كون ما كانش هذا الماء هذا ما يكون سميتو. Donc اهم حاجة هي فهمتي كراسة في كل بلاصه، كراسة في كل بلاصه، يعني الواحد يجي يجلس حتى ما بغاش يجلس في ال gazon يجلس في الكراسه. والماء يعني على طول الخط ديال هاد الطولة هادي كاينه روبينيات الماء، هما دايرين تيتقطعوا بوحدهم، بوحدهم. يعني احسن حاجة هي اللي داروا هاد الجماعة ديال الحاجب، الله يجازيهم بخير. حنايا دابا جينا غنجلسو تماك، ها هي التفريشه ديالنا. المدام تتوجد تتعطي القطوط ياكلو، يعني التفريشه معتبره الطليله هنايا وتجي. واهم حاجة هي ان السلطات مخلين الناس انها تبيكنيك، يعني كون كانت في شي منطقة غادي يمنعوا الناس وتكون هاد الحديقة خالية. وتبارك الله الخضوره كي دايرة، تبارك الله تبارك الله. انا ما كرهتش ان بحال هاد الحديقة تكون في اي مدينة في المغرب، جميع المدن تكون شي حديقة بحال هكا يخليو الناس تجي تبيكنيكي فيها، ويكون الماء، خصوصا الماء. انتم شوفوا الماء في كل بلاصة، يعني تجلس في هاد البليصه هادي هكا وتشوف هاد المنظر هذا قبالتك. الله، نعسه مخيرة هنايا بخير، يعني منظر خاوة. في الحقيقة الله يجازيهم بخير هاد السلطات ديال الحجب، الله يجازيهم بخير، داروا واحد المشروع، واحد المتنفس، يعني الواحد في الحقيقة على هادو يعاود ينتخب بحال هاد الناس هادو، يعاود ينتخب عليهم. هانتوما في هاد العشية هادي وتعمل الضية، هاي عامرة الناس تلعب، الدراري تيلعبو فرحانين، الناس ناشطين، اللي جايب الكوالات نشاط، يعني كاين غير النشاط في الحقيقة، وحتى اللي يعني من مسائل النظافة وداكشي. المرحاض، المرحاض هنايا كاينة، المرحاض هنايا غادي لله 2 دراهم ولا ما نعرف شحال، ولكن المهم الواحد يجيب العائلة ديالو ويجيب الماكلة ديالو. ويجي لهاد البحر عادي ويجيب النشاط ديالو مع موسيقى مسجلة، كوالات، ليما، العاب الاطفال، جيب معاه بشكليتات، يعني متنفس لهاد الساكنة ديال الحاجب. وحتى دابا انا جاي من مكناس، مكناس ما فيهاش بحال هاد الجردة هادي، يعني الناس ما تتلقى فين تخرج تنفس مع راسها. حتى كاين هنايا اصحاب les glaces، اصحاب الحلويات داخل خلاص، مول السبيعه، الحنايات، كلشي موجود، اللي بغى شي حاجة يلقاها. ايوا في هاد الوقيته هادي في العشية تتبلد الدنيا مزيان، واحد غريبي ما نقولكمش، شو على منظر، شو على طبيعة فين جالسين ونشربوا قهوة مع راساتنا، يعني احلى خرجه الواحد يخرجها مع العائلة ديالو هي هادي. وانتم في الليل كي تتولي الجرده كلها ضاويه، يعني مهلين فيها بالمعقول، كلها ضاويه، كلها ضاويه بالطواوات، فهمتي. والناس تجلس هنا حتى 12 الليل وهي مازال جالسة هنايا، خصوصا في ايام ديال الحرارة الصهد، الناس مازالين جالسين. هادي دابا 9 والناس مازالين جالسين، يعني الله يجازيهم بخير صحاب هاد الحاجب هادو اللي داروا هاد الجردة هادي، يعني وال sécurité هنايا، الامان، الامن والامان، ما كاينش اللي يهضر معاك. وهكا كانت الخرجه ديالنا معتبره مزيانه، يعني دوزنا من الصباح فطرنا هنا، تغدينا هنا، وعشوينا هنايا، والحمد لله. تنصحكم ان الناس اللي جايين للحاجب ولا دايزين للحاجب ولا ساكنين قراب للحاجب، فهاد المتنزه يعني متنفس الواحد يجيب العائلة ديالو ويجي يرتاح واحد النهار هنا. كنشكركم على المتابعة والى اللقاء.